السلام عليكم، السلام عليكم، السلام السلام على أهل السلام، السلام على أهلي وإخواتي السلام. أصبح الجزائريين عايشين في الرخص ويقول لك تحيا تبون، تبون الزين راجل الزهرة الفيحاء، يا وتبون قطر، وراح القطر اللي هي أصغر من مدينة الجلفة، وفرحان وزهوان يا تبون العريان، يا تبون قاعو عريان وفرحان، وراح الصين راح يجيب لنا القطوطة، راح يجيب لنا الكرعين الدجاج اللي صدروه من العام اللي فات. اهو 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 اهو، تحياتي لكم، واش راكم لاباس ولا الخاوة؟ ان شاء الله تكونوا كل بخير. بارطاجيو واخا على بالكم باللي تاك توك هذا راه دورها عقابي، درنا حرب مع فيسبوك، عدنا محقورين طول في فيسبوك. علاش؟ على خاطر شركة عظمى، شركة تدخل المليارات، تدخل مليارات، مئات المليارات تدخل، ما نقدرولهاش حنا، حنا زواولة، حنا نهضروا كلمة الحق، وتيك توك، تيك توك الناس اللي تهضر كلمة الحق ما يساعدهاش، ما يساعدهاش، إذا تبلوكيك يا لا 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 فيسبوك. ومن فيسبوك رحنا لليوتيوب، اليوتيوب لقيناه ثاني هو يبيع ويشري normal، يتبع غير العط، يتبع غير ال publicité. كنت تدخلوا الفيديوهات تاعي في اليوتيوب ما تلقاوش ال publicité. علاش؟ علاش؟ على خاطر يوتيوب رد بالك تعقب الفيديوهات نتاع طهاري مراد هذاك بولحية الكافر نتاع الطاليان، قال له حذاري تعود تعقب الفيديوهات نتاع طهاري نتاع الطاليان هذاك بولحية الكافر. وكان كذلك. عدنا في اليوتيوب ثاني متابعين، لا شعر نديرو live ما يطلع ما يوصل ما يتبارطاجا مول. قالنا هذا تيك توك، بقات الطاك. تحياتي خويا العزيز، اهلا بكم جميعا. الدعم، ال partage، التكباس، الخلا، المهم اللي تجي في بالك ديرها، اتبع بيص، ابزق، ادفل، سب، دير اللي حبيت، المهم شارك في ال live. اهلا بالاحرار والمرخص، الله يلعنكم، مرحبا بكم كومام، مرحبا بكم، اهلا بكم، ارواحوا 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 تسمعوا سخ وذنيكم. تبون راه في الصين، راح لأصغر دولة، أصغر دولة وكأنها بلدية في الجزائر، هذيك خير من الجزائر، وراح لأكبر دولة في العالم هي الصين، أحسن من الجزائر. تبون رايح طلال، ربي يحفظك، بارك الله فيك، برجلو العرجه هذيك اخاوتي، شكرا خويا العزيز ربي يحفظك، برجلو العرجه هذيك راح يعرج في قطر، وراح يعرج وين؟ في الصين، في قطر، قطر قطر قد هك قد هك، رايح ثم مخلوع، راح للصين زاد تخلع، وين يروح يتخلع. بسبب شكون؟ بسببكم انتم ايها الجزائريون، الجزائريين اللي والفتوا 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 العيش تاع الرخص، والفتوه والفتوه. انتم ما تتهموش النظام الجزائري اللي خلاكم انتم شر خير خير الشر، انتم اللي عايشين في الشر، وانتم اللي عايشين في الفقر، وانتم اللي عايشين في العراء، وانتم اللي عايشين في الاغتصاب، وعايشين في الحقره، وعايشين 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 وصابرين وساكتين. واش تروحوا ديروا؟ تتهم جارك. تحياتي لكم جميعا. تروح تتهم جارك او الشعب. او كذا، والله غير الشعب هو اللي يدير، هو اللي يستاهل الذل. ويجيبوا لك هذيك، كاينه واحد المقولة يستعملوها الائمه: كما تولى يولى عليكم، كما تولوا يولى عليكم. الداخل الرخص اللي رخيص الخيس، واللي موش راجل موش راجل، ما عندها حتى دخل. تولى يولى عليكم، لا والو، ما كان لا يولى لا نمي، ما كاين والو. كاين نظام قاعد يسرق في شعب ساكت على حقه، ما كان لا تولى لا وولى. درك تنوضوا كامل تخرجوا كي الشاويه، كي العرب، كي النوايل، كي الزوايل، كي الخلا، كي كون تخرجوا كامل ضد هذا النظام، بلا ربي سيسقط في 24 ساعه، سيسقط في هذا في الشهر في juillet. العام اللي فات خرجوا شكون؟ خرجوا ناس سريلانكا. وين راحوا تاع سريلانكا؟ وين راحوا؟ راحوا المراديه، راحوا القصر الرئاسه. اين هم الان؟ اين هم الان؟ راهم في الدولة المدنية وراهم في المرحلة الانتقاليه. سريلانكا هي في المرحلة الانتقاليه، وحنايا ما زلنا في الرخص نعمهون، في الطحين صابرين. او الشعب يا والله الشعب مذلول، هذا يستاهل الحكم تاع تبون، يستاهل الحكم تاع شنقريحه. لا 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 لا، الشعب خطير. الشعب لو كان دير له دولة حق وقانون، الشعب يتبع القانون، يتربى ذراع عليهم، يوليو مربين بلا قسامهم الحلوف، يوليو مربيين ذراع، يولي مربي ذراع. اها الشعب هذا يستاهل الرخص ويستاهل كذا ويستاهل. علاش يا الرب العالي؟ علاش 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 يا منقش؟ وشكون اللي يقول له؟ غير واحد الفئة قليله تاع نقوشه لحاسين تاع النظام هما اللي يهضروا في الهضرة هذه، تاع مخابرات. الهضرة هذه تاع الشعب هو سبب الازمات في الجزائر. يا ربك الحل، يا واش راح نقول لك، يا دين الله، يا بغل، يا هايشه. الجزائر اغنى دولة في العالم، والشعب تاعها في الشتاء تديه الحملة وفي الصيف تاكلوا السخانه والذبان والناموس. الشعب الوحيد في العالم اللي عنده ثروات لا تنتهي، وعايش كي الكلب، عايش هو والكلب كيف كيف. بالكش لا لا خويا، حاشا الكلب، الكلب خير منه، الكلب خير منه، الكلب خير منه. في الشرق ولا في الغرب ولا في الشمال ولا في الجنوب، ما نحكيوش على تاع الجنوب. تاع الجنوب هذيك هي المنطقة اللي راهي تسرق منها العصابه. العصابة على خاطر تسرق من الجنوب اكثر من الشمال. الشمال يديو نمي، واش كاينه؟ كاينه غير المطيشه وفلفل، هذا كاين غير الفلفل والمطيشه في الشمال. وبصح الجنوب واش كاين؟ كاين البترول والغاز والذهب. كون جيت يا شعب الراقد، لو كان جيت الشعب، كون جيت فايق فايق برك، غير شويه، غير فايق شوية برك، لو كان جيتوا رجاله فيكم ريحه الرجولة ولو قليلا، تقولوا كاش ما نهار النظام الجزائري خرج ودار لكم تقرير على الذهب اللي دخل فيه، على الذهب اللي راه يخرج فيه من الجبال تاع الصحراء؟ ما هضرتلكمش على الذهب، لان الذهب اغلى، لان الذهب اللي خرج فيه اكثر من البترول والغاز. بصح ما يخرجش وما يصرح لكمش وما يقول لكمش les factures قداه راه يدخلوا كلش. علاش؟ على خاطر هذيك يروح لجيبهم direct، يروح لجيب الجنرالات ولا مافيا المدنية direct، يروح لجيوبهم، يروح في الطيارات privé direct. وين؟ للامارات والفرنسا ولا Suisse والخلا partout. علاه ما يقول؟ على خاطر شافوكم شعب ساكت على حقه، شعب بغل، شعب داب. حاشا الاحرار، حاشا الاحرار. دائما نحن لا نتهم الشعب كامل، يعني نحكيو على فيها الاغلبية البغلة الجحشه اللي عايشه في الرخص والطحين وساكتين وصابرين، هذا هما اللي نحكيو عليهم. بالله عليكم تبون واش راح يدير في الامارات يا في قطر؟ قولوا لي برك راح يدير، واش راح يدير؟ هل سالتم انفسكم واش راح يدير؟ والله لن يفعل، لن يغنيكم شيئا يا الحمرة ويا البعره. والله يا الشعب الجزائري البغل، حاشا الاحرار، والله يا تبون كي راح الامارات، يروح الامارات محشيه لكم، كي راح للروس محشيه لكم، كي راح للسعودية محشيه لكم، كي راح لقطر هذه محشيه لكم، وكي راح للصين محشيه لكم، وستظل تتحشى لكم وتتحشى لكم وتتحشى لكم وتتحشى لكم عشرات المرات ومئات المرات والالاف المرات، وستظلون تنتظرون وتنتظرون وتنتظرون انتم وازواجكم وابناؤكم واخوتكم، وتبقاو تستناو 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 تستناو. تستناو تستناو، في الانتظار في الانتظار في الانتظار في الانتظار، حتى تفنى الدنيا ولن تستفيدوا شيئا من هذه البلاد. هي الأغنى في العالم. الجزائر هي البلد الأغنى إفريقيا وعالميا، لن تستفيدوا منها شيئا يا البغولة ويا الشحوشة ويا الحمرة ويا البرة. راح يعرج يمشي يتعوج، هذا وش عارف يدير، يروح يمشي يتعوج. صالير ربي يحفظك، يروح يعرف يمشي يتعوج بقاعو، عنده ترمه وترمه en panne. انا نعيط له بوخاص وحشاكم، يروح يتعوج لي، وزاد راح تعوج في الصين بدون فائدة. دار عقود كارثية، دار عقود كارثية مع قطر، مع الروس، مع الخلا الروس. تخيل اخي البغل، اخي الحمار، اخي الزايله، حاشا الاحرار. تخيل باللي كي راح للروس رانا خاسرين في l'affaire، وكي راح لقطر رانا خاسرين في l'affaire، وكي راح للصين كذلك رانا خاسرين في l'affaire مئات الاضعاف مئات الاضعاف. لان الجزائر ستصبح تعيش في 2 ملاير صيني. الجزائر بخيرات تاعها و32 عقد دار مع الصين، 32 عقد تجاري، ماشي تجاري، نهب من الجزائر الى الصين. ثروات الجزائر ستذهب كلها الى الصين باش ياكلوا، ينوضوا الصباح يفطروا ويتغداو ويتعشاو 2 ملاير من البشر، والحمرة والبعرة 40 مليون يموتوا بالجوع. البغال يبقاو صابرين، يروح عليهم الضوء في الشتاء ويطفى عليهم ال climatiseur في الصيف. احنا الشعب المختار الوحيد اللي اختاره ربي باش يغرق في الشتاء وتعرق له ترمته في الصيف ويطفى عليه ال climatiseur. نحن الشعب المختار الذي اختاره الله أن نعيش في الخراء، في الخراء إلى يوم نبعثون. يا ربكم تونس خير منا، المروك خير منا، بوليزاريو، بوليزاريو ما كانش دار ما فيهاش climatiseur. بوليزاريو ما يروحش عليهم الضوء تاع بوليزاريو، كون يروح عليهم الضوء يهبطوا له السروال تبون. حنا يروح علينا الضوء، يروح علينا ال climatiseur. راني نعيط للمساكن، يعيطوا لي من البلاد من الجزائر، الناس راهي صاري فيها الزوتي، صاري فيهم من نم الاحرج. هذوكش ما حاشاك معناها الاحرج، هذا الاحرج يعني يدخل يجرح يخرج يجرح. وصابرين وساكتين ويدخلوا لكم، يجيبوا لكم الحمرة هذوك اللي يدافعوا على النظام. باش تدافع على النظام يا اما راك مستفيد يا اما راك عبيد، وحده من زوز، ما لا ثالث لهما، لا ثالث لهما، ما كانش ثلاثة، كاين زوز، يا اما مستفيد يا اما عبيد، وحده من الزوز. خاوتكم في السجون، خاوتكم صاري فيهم التير، المعتقلين راهم يغتصبوا في النساء تاعكم، الولاد الصغار يسرقوا لكم في ولادكم. ها هو تسمع مخطفوا طفل صغير. المخابرات يا ربكم، يا البغال يا الدواء، المخابرات هي اللي قاعدة تسرق لكم في ولادكم، المخابرات هي اللي تغتصب لكم في نساكم. تحياتي، ربي يحفظك اخت ساره، ربي يحفظك. النظام وراء جميع مأساة الجزائريين هو النظام الجزائري. فيقوا يا دواب، فيقوا يا زوايل، حاشا الأحرار. وقتاش تفيقوا ناع الدين الراسة تاعكم؟ اي شوف لو ماشي لو شوف لو كان تعثر دابة والبغلة في الصحراء وراها النظام. اي حاجة تصرى في الجزائر، شكرا خوتي، اي حاجة تصرى في الجزائر الا وراءها النظام. بارطاجوا ال live وخلي نقصروا بالعقل، بكل عقلانية، بلا ما نعيطوا ما نمي. درك يعني باش تعرفوا باللي راهي محشية لكم بالاثنين وبالثلاثاء وبالاربعاء وبالخميس وبالجمعه وبالسبت والاحد وكل يوم. يا الجزائرية البغل، راهي محشية لك كل يوم وكل اسبوع وكل شهر وكل عام الى يوم يبعثون. برافو، هك قلتها، الى يوم يبعثون وهي محشية لك. وانت يا تبون راه راح الامارات، تبون راح القطر، تبون راح الصين. انا راح الصين باش يوكلهم. المهم هو ينعت روحه باللي وركب في طيارة بوينغ وسافر وراح، وهذا واش يهمه الوحيد. طيارة هذيك لا فائدة لها. هذيك راهي تصرف في دراهمك يا البغل، يا الجزائري البغل، حاشا الاحرار. هذيك الطيارة تاع الرئيس راهي تصرف لك في سواردك. عيب قداه دا معاه الصين الحمار هذا، قداه دا معاه 100 نقش جزائري، نقش داهم في الطيارة هذيك 100. هذوك كل ساكلي سي سي سالكين ال transport، الماكله، الرقاد. زعما حقا قال لك زعما راح يديروا صفقات مع الصين. واش من الصين تجي؟ واش من صفقات اللي رايح ديرها لي تايا مع الصين؟ واش من تجيب من عندهم السليبات made in Chine، made in chinois؟ راح يجيب السليبات للجنود، هذا واش راح يجيب. ومع الاخر الجنود هذوك شي يعطيهم slip كل عام، slip مصور بالبارا مكتوبة made in صين، made in China، made in China بالانجليزيه، made in China. هذا واش راح يجيب؟ واش راح تنفعنا احنا الصين زبي؟ واش راح تنفعنا؟ راح هذيك المطيشه اللي بقات والقطره تاع البترول اللي بقات والطرف تاع الذهب اللي بقى راح يزيدوا يديو ماليه الشناوه. ها ربك راهم زوز ملاير الشناوه، واش راح يوكلهم؟ واش راح يخريهم هذوك؟ وقولوا لي واش راح هذوك راح ياكلوا من سراكم يا الحمرة ويا البرة يا الجزائري البغل، حاشا الاحرار. هذاك راح ياكلكم من صواردكم، هذاك وراح يديكم بترولكم وراح يديكم الذهب تاعكم وراح. واش من صفقات؟ قال لك راح يديروا لنا الترانات، قال لك راح يديروا لنا قطار المكهرب هذاك تاع حاشاكم. غير يحشيو للدواب الزوايل قاعد يحشيو لكم. قاعد هذا واش قاعد يحشيو لكم؟ يدير لكم قطار، يدير لكم نمي. شتو نمي؟ شتو نمي؟ يدير لكم هذا. والله لا تشوفوا لا قطار لا نمي، تقعدوا كي الكلاب حياتكم كامله، كي الكلاب تقعدوا حياتكم كاملة كي الكلاب. ومن السيء الى الاسوء، الى الاسوء، الى الاسوء، حتى نجي في زقك، حتى نجي في زقك وزق مالك يا هوايش يا بغال. وقتاش تفيقوا يا ربكم تنوضوا ديروا ثوره؟ البلاد سرقوها، الجزائر سرقوها يا ربكم، سرقوها. طالع يكذب عليك من عندها 3 ايام ولا 4، عند السمانه اللي فاتت. ها طالع يكذب. واش قال لهم؟ قال لهم باللي الجزائر تضاعف الاقتصاد تاعها، تضاعف الاقتصاد تاعها 11 مره. كارثه، مو animal، موش normal البنادم هذا. ها واني جاي لحكاية قطر، واني جاي الصين. ها شوف. بسياسة جديدة اللي اندمجتم فيها وانتم مشكورين، بدا التصدير تاعنا تدريجيا في تصاعد، تجاوزنا مرحلة 11% بالنسبة لسنة 2022، يعني معجزة، ما يقارب 5 مرات ما كنا نصدره منذ أكثر من 40 سنة. والله يكذب يا خاوتي، والله يكذب، والله والله على ما أقول شهيد. قال لك صادرات من الجزائر ما عندناش حنا 1%، عندنا واحد فاصل، عندنا 0 0 0.0، 4 4 صفار ولا 5 1 من الانتاج تاعنا كامل، وهو النفة. النفة واش قلنا نصدروا فيها؟ تروح يشموها الحمرة والبعرة. وين؟ في مارساي وباريس وليون، هذو ثلاث بلايص. هذا واش تصدر الجزائر. وعندها شوية تمر تاع البعره تاع بسكره، حاشا الاحرار بسكره. هذا واش كاين. كاينه شوية دقله، الدقله هذيك تاع ربي سبحانه، تاع النخله، والنخله تاع ربي. هذا واش صدر. اما حنايا كلش تاعنا بترول وغاز، يجبد ويبيع، يجبد ويبيع. قال لك تضاعف كي جات تبون منذ 40 سنه. سما كنا النفه كانت عندنا غير النفه، نصدروا غير النفه الحمرة المارسي والليون الباري. دركا لا، دركا قال لك وصلت 11%. يعني لو عندنا ندخلوا 100 مليار، 100 مليار دولار للعام، رانا 11% خارجه على البترول، يعني 11 مليار دولار صادرات غير البترول والغاز والحوايج. واش عنده الجزائر؟ واش عندها؟ والله يا خاوتي واش عندها الجزائر؟ واش عندها باش تصدر يا نمي؟ واش عندها؟ ويقول لك يا طهاري عليه طيح. عندنا البترول، عندنا الغاز، عندنا البترول، عندنا الغاز، وعندنا الذهب اللي ما عندناش عليه ارقام، يسرقوا فيه sans pitié، ما عندنا عليه حتى رقم، ما على بالناش الذهب يكون يديو فيه. وعندنا الفوسفات. وعندنا الحديد وعندنا ال ciment عندنا. وهذو بعد هذو يقول لك زعما انا درتهم 11%، يعني تبون وصل صادرات 11 مليار سنويا. شوفوا الكذبة تاعو باه بخرقك بالزهره، بالكش بلي راقل، بالكش تبيع في الدم تاع الزهرة، بالكش 11 المليار هذيك وصلتها ب les règles تاع الزهره. فلا ربما وقيله ولكن les règles تاع الزهرة وقيله تقدر تبيع من نتايا 11 مليار في العام. هذه هنا تغلبني، هنا تبون مكتفين مسلمين، هنا غلبتني. لكن les règles اللي تبيع فيهم تاع الزهرة ب 11 مليار مكتفين مسلمين، احنا امرنا لله وتحيا عمي تبون. اما كي نحكيو بالارقام فهي تدل على غير ذلك، ما كانش منها. منين تجيب 11 مليار من زكك؟ ما تقدرش تجيبها اصلا، لن تستطيع ولن ابدا ابدا لن تستطيع توصل 11 مليار. علاش؟ على خاطر انت بغل واللي تحكم فيهم بغول اكثر منك، اللي يقولوا تحية تبون هذو الدواب اللي امنك داب اكثر منك. باش توصل ل 11 مليار راك تقول انتيا، راك تقول باللي كنت 5 مليار وصلت 11 مليار على حساب المقولة تاعك هكا. هذه هي، هذا هو اللي فهمتها كيما هكا. يعني انتيا هذيك المرة قلت كنا 5 مليار ودركا رجعنا زعما 6 ملاير. مناه من خارج بترول والغاز. من خارج بترول عندك ال ciment وعندك الحديد وعندك الفوسفات. المصانع هذو من وقتاش هما كاينين؟ كثر خير بوتفليقه، بوتفليقه النقش الزايله الله لا يرحم فيه عظم. كثر خير الحمرة والبعره، يعني حشاها لهم، دار لهم مصانع تاع دار لهم مصانع تاع ال ciment وهذاك شو عليها. ال ciment وصلت ل 25000، هم الحمرة والبعره اللي قاعدين يبنيوهم على بالهم. ال ciment وصلت ل 29000 و 25000 للشكاره لل 50 كيلو. في وقتاش؟ في وقت بوتفليقه. انت تبون واش درت؟ قل لي برك دين ماليك خرق الزهرة، قل لي واش بنيت انت من نهار جيت؟ ماذا ازداد في الجزائر؟ واش درت يا ربك؟ واش درت باش وصلتها من 5 مليار ل 11 مليار؟ الشركات اصلا اللي كانوا كاينين تاع بوتفليقه بناهم بوتفليقه، ماشي تاع بوتفليقه تاع الحمرة بصوارد الحمرة والبعره، دارهم بوتفليقه. بصح انت واش درت يا زايله؟ ملي جا الخانز هذا راجل فايحه اللي وجهه ما نقدرش نتفرج معاه، بصح بالسيف عليا لازم نسمعو، لازم نحطو عند حدو. الوحيد اللي يحطو عند حدو تبون هو طهاري، طهاري هو اللي يحطك عند حدك. اقسم بالله العلي العظيم تولي جزائر مدنية والله يا تبون، ولو لقاك حي غير بيديا ولا لقيتك ميت اقسم بالله نجبدك من القبر ونبول لك في فمك. شت فمك نحله لكم بول لك فيه يا تبون، على خاطر انت كذاب وفمك يخرج غير الكذب، والفم اللي يخرج الكذب يستجاب ويحلال زلال انك تبول فيه بولا طويل. البوله هذيك نحكمها لازم، شوف لازم البواله تاعي تهز 5 اطرات، 5 اطرات ونبولها لك في فمك يا تبون، يا نقش يا فايح يا كذاب. المصانع اللي كانت تجيب راك تقول وهي ارقام غير صحيحه، 5 مليار في 2021 قلت باللي خارج المخروقات 5 مليار. اصلا هذيك تاع ال ciment وتاع الفوسفات وتاع الحديد تاع الصلب هكذا، هذوك دارهم بوتفليقه. انت واش درت؟ وعدت الناس بانك ستفتح مصانع للسيارات، ما فتحتش مصانع السيارات. المروك ما قالش سافتح، انا مش ندافع عن المروك، ما واش راح نقول، لكن المروك راهي تدخل في 7 مليار دولار بمصنع الرونو اللي راه يبعث لافريقيا كاملة ولاوروبا وتركيا والسماء والزهرة. فلربما حتى الزهرة راهي راكبه في رونو مصنوعة في المروك. 7 مليار دولار مدخول ما عندناش محروقات، يعني غير مصنع واحد. À part Peugeot، à part Boeing، à part عندها Air Algérie، دين الرب تاعهم Air طيارة باش تفهم، باش الحمر ما يفهموش. كي تقول له Air Maroc ما يفهمش ربا وش هو Air Maroc. تقول له Air Algérie يعرفها بلي طياره. عندهم Air Algérie في المروك، يا ربك تروح ل partout، تروح الميريكان، تروح الصين، تروح لجنوب افريقيا. احنا ما عندناش طيارات، احنا عندنا 13 طيارة نهار كامل هما طالعين هابطين يجيبوا في الحمرة تاع مارساي وتاع ليون تاع باري. هذا واش كاين، حاشا الاحرار تاع ليون وتاع باري وتاع مارساي. دائما خاوتي اللي يسمعوني متابعين يعرفون ماذا اقول. وش عندك تزبي؟ وش عندك؟ ماذا حدث؟ الحقائق يتبون النقش. ماذا حدث في الجزائر؟ أنك عند وصولك إلى سدة الحكم قوات الجريمة، قوات السرقة، قوات الحقرة، قوى الاغتصاب، قوى سرقة الأطفال، قوى وقوى وقوى، السجون تعمرت، البوطيات زادوا. هذه أنا معاك كي تقول لي ولات زادت الجرائم والحرقة والحباس تعمروا بالمحابيس 11%، راني معاك. هذه انت صح، راك تهضر الصح، قولها قولها، كون راجل وقولها. يتبون النقش، كون راجل وقولها يا راجل. الزهرة الفايحة الخانزة المقعورة، المرأة الوحيدة في العالم، المرأة الوحيدة في العالم اللي مقعورة partout هي الزهراء الفيحاء. على بالك نحاولها العذراء من فمها، من وذنها، من عينها، من القدام، من اللورا، العذرية تاعها نحاوها لها partout. راهي صيار، راهي بحال الحبة تاع البغرير ومعمرة بالقعر، تك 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 تك، مقعورة partout، قاعرينها الجنرالات. واحد كي تعود مرته كيما هكا يخرج يكذب عادي، كيما كان يدير الشادلي. الشادلي مرته حليمة اللي كانت عليها مافيا، مرته حليمة هذيك دارت les affaires العجب، راس البروكلو البغل هذاك اللي خرج خطره يبكي وخرجت 40 مليون تبكي معاه، بغال دواب. حاشا الاحرار انذاك، احرار الرجال الصادقين الذين هم ثابتون الى يوم يبعثون. نعم هذه حقائق يا رب العالمين، حقائق. اي واحد مرته حاشاكم مقعوره كي الحبة تاع البغرير هكا تلقاه كذاب سراق d'origine. هذه هي العقلية، هذه هي العقلية. تحياتي خويا العزيز. بداية، ونطمح إن شاء الله أن في نهاية 2023 بداية 2024 نصل إلى اليوم رانا في 11%، نصل إن شاء الله إلى 19، 20 وربما 22% من قيمة الصادرات، صادرات المحروقات. هذا بنادم يا ربك، هذا بنادم، هذا عبد. 22 مليار منين يجيبها هذا؟ منين راح يجيبها؟ الوزير الاقتصاد تاعو، وزير الرخص تاعو، ادخلوا جوجل قولوا ماذا قال وزير الصناعة تاع الجزائر ومعاه وزير الداخلية البغل هذاك البجليط هذاك الابيض الترمه البيضاء هذاك، ماذا قالوا عن 2024؟ قالوا باللي الجزائر سيكون عندها عجز ب50 مليار دولار. علاش؟ على خاطر لقد تراجعت اسعار البترول. عادي حنايا، علاش؟ على خاطر حنا بلاد يجبدوا يمصوا في الارض ويبيعوا، ما يديروا والو، ما يخدموا والو. slip ما يخدموش في الجزائر، slip ما يخدموش، كيلوطا يا ربك ما يخدموهاش، soutien ما يخدموا لا ال un لا ال deux لا ال trois لا ال quatre لا ال cinq، ما يخدموش سوتيانات، ما يخدموهاش، خدموا والو يا ربك. الجزائر بلد ماطيشه وبلاد الفلفل وبلاد السراقين، شعب عايش بالفلفل والطماطم والنظام يسرق في الذهب لولادو ولبناتو. على بالك واش يديروا دركا؟ هذه معلومه، partagez ال live اخاوتي، خليو الزويل يعرفوا ماذا يحدث في الجزائر. ولاد المسؤولين اللي في فرنسا راهم يتجنسوا ويبدلوا الاسم. حتى في فرنسا كي يعطيوك الجنسيه، مش كيما ايطاليا، ايطاليا كنت تعطيك الجنسية ما تبدلش اسمك، ما يبقى اسمك يا مراد طهاري الى يوم يبعثون. اما في فرنسا كي تبدل الجنسية عندك ال droit تبدل اسمك. ولادهم. ولاد النقوشه، ولاد الجنرالات، ولاد العصابة المدنية اللي حاكم بالواجهه المدنية اللي حاكمين الجزائر، راهم في فرنسا يبدلوا، كي يديو الجنسية يبدلوا اساميهم. ملي كان اسمه حميده يولي اسمه برنار لوسيان برنار. هو يكمو يعيف، هو خريه ولد جنرال خريه، ما يشبه والو، على خاطر الجنرال هو هاكم. شفتوا كش نهار شفتوا جنرال beau gosse في الجزائر؟ كش نهار كاين جنرال حطه؟ ما كانش. الخريه الخوه باش عين يشويو، على خاطر اخرجوا من الترامي وليس من تحيض المراة. من اللورة خرجوا الجنرالات، من القيعان خارينهم مواتهم العاهرات خارينهم. واش يصرى كي يروحوا لفرنسا؟ يكتب برنار لوسيان، يكتب français، غير الاسامي فرنسيه. علاش؟ باش ما يتحاسبوش، على خاطر على بالهم باللي سيأتي اليوم وتصبح الجزائر مدنية وسيقوم يوم الحساب والعقاب، سيقوم يوم الحساب والعقاب عندها. إذا يا الأحرار تحكموا الشعر. علاش؟ على خاطر حميدة ولد الجنرال بختاء راه ولا اسمه برنار، فهمتوا؟ هايوا علاش راهم يبدلوا، فهمتوا ولا الزوين ولا ما فهمتوش؟ ها معناهم قاعدين يبدلوا في اساميهم، واحد ما بقى اسمه حميدة، كل شيء ولا برنار. فيقوا يا دواب، فيقوا، بالجزائر راهي راحت فين امي. داب هذا يتمني بيكم، قال لكم قال راح تولي الجزائر خارج محروقات بعش باه بزكو باه باه يا الرب باه باه باه. تبون هذا في وقته الدور البرميل تاع البترول تاع الخرا وصل ل 170 دولار، والشعب فقير يشوي، الشعب جيعان، شعب حاير في رب البصله. وصل موسم عيد الاضحى، واحد ما عيد، عيدوا غير السراق، حاشا القلة القليله، عيشوا غير الحرامية اللي عيدوا، وماشي عيدوا حبا لله، لا، باش يقول للزور الحمرة والبعره الزواوله الفقراء هذوك انا عندي كبش وانت ما عندكش. هذه هي، لا دين لا نمي في الجزائر، ما كان لا دين لا اسلام، واحد ما يدخله لكم. باش تعرفوا برك باللي شعب الله غالب، الله غالب، وطهاري هو اللي يفيقوا، طهاري هو اللي يحلوا. شوفوا هذه التصويره بعثها لي واحد الاخ من شاطئ في العاصمه، هذا في البحر. تبون قاعد يتمنيك في الصين او قاعد يتملعب بالزوايل البغال الدواب او يحشي لهم فيه في الصين. وشوف اخويا، شوف جماعة في باب الواد، والله ما على بالها ربها، المهم نسيت البلاصه. ها شوف شو الحمريه واش قاعدين يديروا، انا بالكم هنا وين؟ هذا في الشاطئ قاعدين يصليو جماعة زعما، ها النساوين عرايا القدام والحمره من اللورا يصليو جماعه، واحد اللي لابس لي 10 والاخر بالسربيت. شوف هذا بالبشكير النمي، شوف باش كان يبدل في الشورت غير قال الله اكبر قامت الصلاه، قد قامت الصلاه، راح يجري بالك شنيكم، والله بالكش ال slip والله لا لابسو. ها مول السربيته الخضراء هذا والله اتحداه درك كون ينحي قدامكم المنشفه لو كان تلقاوه لابس slip، والله راهم حاشاك خصاويه راهم برا، لا قول الله اكبر والله ماشي الله اكبر. ها هاك وشت يصليو جماعه، مخلي جامعتك عايش عايش في الصين، الجزائر كاملة مساجد. شوف شكون هذه الصور، شكون اللي partager فيها؟ يبارطاجيو فيها القواوده والمستفيدين والعبيد في السوشيال ميديا، في التواصل الاجتماعي، باش يقول لك الشعب الجزائري مسلم والى العروبة يتناه والى العروبة محشيت له الشعب. وينعت هادو الصور زعما، وينعت لك بيدون، نعتين بيدون مغلب بشكاره، شكاره تاع السميد هذيك وسردان زعما، ويقول لك صدقه في سبيل الله. يا ربك حنايا رانا normalement بالدراهم اللي عندنا العيون تنزل من السماء مقلاصيه، الشامبان نشربو، ما نشربوش رب الماء، ما نشربوش الماء في الصيف سخانه، نعودو نضربوا الشامبان زبي بالصوار دي كان في الجزائر. ما عادش واحد مداير لي بيدون، واحد مداير لي الخلا، واحد مداير لي ويقول لك في سبيل الله الجزائر الشعب كريم. منين كريم؟ منين الشعب هذا كريم؟ الشعب ديب، شعب محشيت له حاجة الاعراض، اللي يجي يدخله له، اللي يجي يحشيه له من بومدين ورواه. حط لي بيدون في الصحراء زعما في الطريق هذاك نتاع الصحراء، حاط لي بيدون مغلفينه بالشكاره، شكاره هذيك الخيشه هذيك زعما، ويقول لك في سبيل الله انه لشعب كريم. يا بركاكم بلا تمني، بركاكم بلا تحشيو للناس، بركاكم احشموا، احشموكم كبار. يا الشعب الجزائري عنده الصوار ديال الرب، لو كان جا فايق او طيح هذا النظام تعود تلقى شامبان الرب، نعودوا نلقاو كوكا كولا، ماشي كي تعود السخانه تلقى ثلاث روبينيات نازلين من السماء، واحد تاع الفانتا، واحد تاع البيبسي، واحد تاع السافن اب، والاخر نتاع الماء يجي من زمزم. زبي نجيبو direct رب، نجيبو قسامو من مكه، نجيبوه ب tuyau من السماء يصب في الصحراء تاع الجزائر، تدوش بماء زمزم. الصوارد كاينه، كاينه الدراهم. شوف شوف بالبشاكير يصليو، شوف ها بالبشاكير يصليو، ها بالخيش، ها و les parasols عندكم القدام، العران ساوين ما شاء الله. والله إن الشعب الجزائري عندما يؤذن المؤذن فكلهم كالبنيان المرصوص مصطفين أمام الله، ومن أمامهم الإمام يدعوهم هيا إلى الجنة. يبارك يا يروح يروحوا ترخفوا، روح يروح بهدلتوا بربنا، مخلين الزين هذاك كي العرج رايح للصين، رايح ل رايح يا دنيا ها أوه. ها ها ور شوف ها شوف يعوش في قاعة، ها في قطر، ها شوف كيفاش يمشي يتعوش في قاعة، شوف عنده خصوة واحدة، ها شوف شتوه فرحان ويضحك مداش مخلوع مخلوع على عايش، خاطر يفرح نهار يقولوا له راح نبعثوك برا général، خاطر هو راه بالقدواره، راه في الدار كي المطهر جديد ما يقدرش، هو مطهر ماشي مطهر، هو مش مطهر، عنده خصوه واحدة. يفرح كي يقولوا له راح نبعثوك mission، يفرح. والجنرالات مزوجين به، مزوجين بهم، مزوجين بالزهره الفايحه، مزوجين بهم. هو يقولوا له روح للقطر يروح، كون يقولوا له روح لاسرائيل يروح، ما كاينش هذه رجوله يحشيو لكم يقول لكم رجوله ماشي. اقسم بالله كون يقولوا له غدوه تيل افيف يروح يجري ويبروا لها ويقول لك non كذا، ومنوض طيارة، منوض طيارة بوينغ يا ربك 747، هذيك ال démarreur تاعها، ال démarreur تاعها قد تيسمسيلت باش تا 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 على بالك شي هو تسف نص، تسف يا ربك شت المازوت اللي ياكلوه الحمرة في ولاية ولا ولايات، هي يروح غير في ال démarrage تاع الطيارة. وين رايح؟ وين بها يا تبون؟ وين راك رايح عند امي؟ نهار كامل وانت هاز البغلة هذه بوينغ هذه 747 وانت رايح وين راك رايح عند امي؟ انا رايح نضرب دوره عند بو عمامه، برك عند بو رزه القاطر، ونعاود نرجع من بعد نروح عند خاوتنا في الصين. مين خاوتك الصين الزبي؟ خاوتك الشناوه؟ ما مش خاوتك الشناوه، راهم يقتلوا في المسلمين sans pitié. شناوه هم يلا هي يكرهوا جد مالينا في الدم، والله يكرههم، يلا ليه يشموا في ربنا، والله ليه يشموا فينا. بصح مدايرين معانا دركا، وانا اتحدث معكم 32 عقد لسرقة الجزائر. علاش؟ بسبب شكون؟ بسبب حكم التبون، وحكم تبون، وبسبب الجزائريين الدواب اللي ساكتين على حقهم. خاطر الجزائريين احرار الرجال، نحكي على الفئة الدابة الضالة، بل هم اضل، ماشي انعام فقط، بل هم اضل من الانعام. حول ولا قوة الا بالله. وراه زاد رايح لي وين؟ رايح لي للصين، ها يعوش في قاعو كذلك. شوف ويضحك كي البيبي، على بالك عينيه ضياقوا في الصين. لا تواصلت بعد ذلك وفق الاعراف العريقه التي تاع الصين وسيرة ويضحك. جمهورية الصين الشعبية. جيبوا له حتى الدر، دوكا وسخط على الدر خاطر هو يتبع الدراري. لرئيس عنده خصوه واحدة. على بالكم تبون منين جاب، منين وصل الصادرات تاعو ل 11% كما راه يقول، يعني 7 ملاير في عام. جوليا ربي يحفظك، تحياتي اختي العزيزه، ربي يحفظك. باش ببيع المهلوسات تباع قرابة 3 مليون ولا 4 مليون قرص من المهلوسات للأطفالنا الصغار في الجزائر. ها منين قاعد يجيب في الدراهم تبون؟ قاعد يقتلكم في ولادكم يا الجزائريين، تبون قاعد يقتلكم في ولادكم وانتم هاو يفرجها ربي، ربي وكيلو، ربي يتوكل فيه ربي. ربي يقول لك خلي ولادك يموتوا ب la drogue وتوكل فيه ربي. واش دخلوا فيك ربي؟ عليه بوليسي تاعك ربي سبحانه؟ ربي خلقكم وقال لكم اجريوا على حقكم وانا نعينكم، ماشي انت قاعد في الدار يا الحمرة ولا البعره وربي سبحانه راح يروح يعاقب هذاك اللي باع لولدك la drogue. الشرطة تبيع la drogue في الجزائر، الشرطه. اقسم بالله يا خاوتي شرطه يعيطوا لي ويقولوا لي والله غير الشرطة معانا، وماشي بدار، ماشي برتبة جندي بغل، شرطي عادي. ناس عندها ال grade، ناس عندها ال grade، هما اللي يخطفوا المهلوسات من عند ناس ويعاودوا يبيعوها للناس اخرين. يقلم على تبون، تبون وصل ل 11 مليار دولار كصادرات خارجة عن البترول والغاز، يعني ببيع المهلوسات للشعب الجزائري. هذه ماشي صادرات، هذه واردات، راه يورد لكم في ولادكم يا دواب. والله لا عيب، والله لا عيب، عيب. بلاد تصرف في قريب 15 مليار دولار كل عام على من؟ على الحمرة تاع الدرك والبعره تاع الشرطه. على جال واش؟ كي يحاربوا الجريمه. والله هي الجريمة اللي كاينه في الجزائر لا ما كان حتى في بلاد، ما كاين حتى في بلاد. القتل، الحقره، الظلم، الاغتصاب، السرقة عيني عينك، الخطف، اللي صاري العجب. والشرطة عندنا 250 ألف شرطي و250 ألف دركي، صدق أو لا تصدق. يتبون النقش راجل الزهراء الفيحاء، هذيك 14 مليار دولار لو كان رحت درتها مشاريع، كل بوليس هذوك راهم يخدموا في شركات، ما يلبسش بوليسي يخدم شركه، والشعب الجزائري يخدم في الشركه، وكل واحد يقدر يتزوج، يقدر يشري طوموبيل، يقدر يشري دار، يقدر كيما في الصيف السخانه هذه الحمان هذا يروح يعقب vacances، ها يروح يعقب vacances. لا نتايا non، تحب الدولة القمعية لأنك تتبع أوامر الشيكور تاع شنقريحة والنقش تاع مجاهد قتلة التسعينات هذوك، لازم تبقى تحت الصباط تاعهم واش يقولوا لك دير. والشعب مجوعينه، مفقرينه، معرينه، مغتصبينه، وانتيا الدور في الصين يا زبي. شكرا لكم خاوتي جميعا على الدعم، ربي يحفظكم. وفي الصين سيد وكل ولادك، الشعب الجزائري يموت بالجوع، رايح للصين، رايح للصين، زيد توكل الصين. وش راح يوكل رب هذيك الصين هذه؟ مزوز ملاير من البشر، بزاف يا صاحبي السرقة هذه كل. فرنسا تسرق، الالمان تسرق، روسيا تسرق، بزاف. زيد جبت لنا حتى الشناوه راح يسرقوا الجزائر. حرام عليك يا وليد الحرام، حرام عليك يا وليد الحرام يا تبون راجل الزهرة الفيحاء. زوز ملاير واش راح يوكل ربها؟ واش راح يوكلها؟ 32 عقد دارها مع الصين. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم يا الشعب. نوضوا، نوضوا يا دين الرب، نوضوا حرب، نوضوا. واش راح نقول؟ ويسينو يقول لك هو واش يقول. وينك يا عميروش؟ قواو الخونة، وينك يا عميروش؟ وينك يا عميروش؟ وين هو عميروش كي كان حال باطوار وعقاب الخونة يا الرب؟ ربي يحفظكم خاوتي، بسلامه. سامحوني والله الا سامحوني، ربي يحفظكم، الى اللقاء. الله طلع لي زبل حاجه. ربي يحفظكم، السلام عليكم، السلام عليكم.